البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانيا اموركم بخير. كيف ما كتشوفوا اليوم جبت لكم واحد الهرقمه اللي هي غزاله كنتمنى تجربوها وديروها لوليداتكم. ان شاء الله راه قرب العيد باش ديروها، كتجي غزاله وفنه. حاولوا تجربوها وراها ما فيهاش لدام، وتابعوا معايا خطوه بخطوه ان شاء الله. راها كتجي لذيذه بزاف، والله يستر ليكم وهانتوما معايا خطوه بخطوه وخليكم معايا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ غبرت عليكم ما بقيتش كندير الفيديوهات. اليوم ان شاء الله البنات جيت باش ندير لكم واحد الكرعين ديال الخروف ديال الغلمي، كيجيو غزالين بزاف، وبغيت اليوم نشارك معكم. البارح مشيت خرجت للسوق وانا نلقاهم عند الجزار، يعني باقيين جداد كيف ما كتشوفوا، طريين وصغيورين، وقلت ناخذهم بغيت نديرهم للغدا، وبغيت اليوم نشاركهم معكم. وكيف ما كتشوفوا عندي هنايا 8 ديال الكرعين في 3 هي 11، يعني خديت كي الزينه، هو كيبيعهم بالزينه، خديتهم يعني برخاص ما غاليينش بزاف. الزينه كتباع ب 450، يعني غير اللي ما بغاش يدير لوليداتو شهيوه. ومرحبا بكم. عندي هنايا كيف ما قلنا الكرعين، عندي هنا الحمص على حسب القياس اللي بغيتو. حمص انا فزقتو تاع الصباح باش يجي مع الكرعين وهذاك. عندي هنا كاس لاروب ديال زيت العود مخلط مع زيت العاديه. عندي هنا الزبيب كيف ما كتشوفوا هو فازق في الماء، غنديرو حتى يطيبوا ليا، وعاد ندير معاه واحد الغليه. عندي هنا العطريه كيف ما كتشوفوا اخوتي خواتاتي. عندي الخرقوم، عندي السكنجبير، عندي المليحه، عندي القرفه عواد، عندي التحميره، عندي شويه ديال الكمون ماشي بزاف ما تكتروش، عندي الابزار، عندي هنا 2 بصيلات ها هما، باش كاين اللي ما كيديرهمش كيديرش البصله، ولكن كنبغي ديك المريقه تجي مدغمره. عندي هنا قبيطه ديال المعدنوس غادي نقطعها قدامكم كيف ما كتشوفوا. دابا انا غادي نقطع البصيله هي الاولى قدامكم، بسم الله. كيجيو لذاذ، واخا دابا الصهد تبارك الله ياكلوهم. هي البصيله ديك ماشي ديك الحمراء، ديك البيضاء ما كتجيش لونها مغاير، هذيك كتجي زوينه على حسب كل واحد شنو عنده. راه بحال كاينه حتى هذيك البصله ديال المكناس حتى انا كتعجبني، كنديرها في الشلاضه ولا في الرغيفات ولا بحال ما هكا، هي كتجي زوينه واخا كتذوب. ها هما 2 بصيلات ديالنا كيف ما كتشوفوا. كيف ما كتشوفوا حنا درنا في الكوكوت، ندير ضروري الكوكوت، اولا ما كانش الكوكوت كنديرهم في الطنجره، ولكن يطيبوا على الفاخر وعلى المهل. انا مجرباهم على الفاخر وفي الطنجره طابوا زوينين. دابا غادي ندير الكرعين ديالنا كيف ما كتشوفوا ها هما، بسم الله. يعني راه دغيا كيطيبوا يا الاخوان. نحيد هذه، شوفوا معايا هذه الكوكوت ديالنا هانتوما تبارك الله. راه هذه راه الطيبه ديال العائله، راه كيجيو زوينين، واخا هما راه ملي كيطيبوا راه كيهبطوا كيبقاوش هكايا. دابا كيف ما كتشوفوا غادي ندير الحمص، وانا راني درت بقراج ديال الماء سخون باش نرويهم، ما نرويهمش بالماء بارد. هذا هو الحمص ديالنا كيف ما كتشوفوا. راه الدراري انا كيبغيو عندي الحمص مع الكرعين، حيت ما كياكلوش ليا الكرعين، ياكلوا غير المريقه. داكشي علاش درت فيها البصيله. ونسيت الثومه، انا غادي نحطها هنا كيف ما كتشوفوا. العطريه انا قلت لكم العطريه شحال، ها هي العطريه. انا حيت كاين اللي كيدير فيها شي مزيوده ولا شي حاجه، انا ما ياكلوش ليا الحار الدراري. هذه نخليوها هكا. الزيت كيف ما كتشوفوا هو الزيت، زيت العود راه ضروري يا الاخوان، راه كتجي غزاله الزيت. انا هنا غادي نجبد ثومه، كتشوفوا. ها هي الثومه يا الاخوان حمراء،
زوينه كتجي. انا غندير 4 ديال الريوس لان هي الثومه كتزين الكرعين. شوفوا معايا غنديرها صاينه، ما غاديش نقطعها لان تبارك الله راه البوطه كتبدا تغليهم، راه كيشدوا الغليه وكيشدوا الطياب، ولكن الا كانوا صغار راه ما كيشدوش الطياب. انا غنفرقها غير على جوج. ها الراس الاول راه عندي ريوس كبار ماشي صغار. ها الراس الاول. الثومه انا كتبنن لي، كتعجبني نديرها في الطياب بزاف لان كتسرع الطياب الصراحه، كتلذذ. هي وزيت العود راه مهمين. ها الرويس الثالث ولا الرابع هذاك كنخليهم صاينين. وهاد القشور الاخوان حتى هما راه ما تلوحوهمش. هاد القشور هادو راه كنديروهم في الزيت وكنديروهم في باماغي، راه مهمين للشعر البنات. هاد القشور هادو راه مهمين، جمعوهم وديروهم في كاس ديال الزيت وديروهم في باماغي وخليهم. هذا هو زيت الثومه، هو هذا كيف ما كتشوفوا دابا الاخوان. غنقطع لكم الربيع. الربيع اللي غادي ندير انا حصري يلاه جبتو كيف ما كتشوفوا نتوما. عندي القياس ديالي. كاين اللي كيديروا مخبط هكا كبير، ولكن كنبغي انا نديرو بحال ما كل واحد والطريقه ديالو. كيف ما كتشوفوا ها هو يا الاخوان. شوفوا الشعره يعني مقطع مزيان. كندير هاد شويه هكايا، وهذا نخليه تنبات كيف ما كتشوفوا. ها هي راه هنا كاين الملحه وكاين كلشي كيف ما كتشوفوا. غندير بحال ما هكا نخلط كلشي، ومن بعد غادي نجيب الماء سخون وغادي نمرقها. ها نتوما الاخوان، ها هي الماء سخون غادي نرويها، ومن بعد غادي نديرها فوق البوطه وغنقص عليها بزاف باش طيب على خاطرها. ما هي هاد الكرعين ما كيبغيوش العافيه مجهده لان كيتحرقوا وكينشفوا من الماء. انا غنديرها في الراس الصغير كيف ما كتشوفوا هانتوما. ها هي. ودابا خليكم معايا، انا غادي نرد الكرعين ديالنا يطيبوا وغنقص عليهم ونتلاقاو ان شاء الله ملي غادي يطيبوا. هانتوما معايا انا رجعت عندكم الخوت. هانتوما كتشوفوا هذه هي الكرعين ديالنا كيف ما كتشوفوا تبارك الله طابوا زبده. هانتوما شوفوا كي جاو المريقه ديالهم معلكه. انا غادي نوريكم. راني درت لهم الزبيب اللي وريتكم كيف ما كتشوفوا. هانتوما شوفوا البليله ديالهم كي دايره. هانتوما راه مشى ليهم كاع الحيمه مبقاتش في بلاصتها ومعلكين جاو. شتي العظومه تساسو. وانا غادي نحطهم معكم. جاو لذاد واحد الريحه فيهم ما نقولش لكم كي دايره. هانتوما غتشوفوا. نتمنى تجربوهم وان شاء الله هو جاي العيد وغادي يكونوا عندنا النيت، غيكونوا عندنا الكرعين ديال الخروف، وغيكون عندنا التقليه، وغيكون اللحم الراس. وكنتمنى كاين اللي كيدير معاهم اللحم الراس كيجيو حتى هما غزالين. وجميع الدول اللي كيساندوا شيوات للراتبه، المصريين، الجزائريين، كندا، فرنسا، بلجيكا، كلشي اللي كيدخل عندي كنشكروا بزاف. وكنتمنى لكم ان شاء الله مسبقا عيد مبارك سعيد.